سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم عالم ام البنات. اليوم جبت لكم واحد الوصفه ولا واحد خلطه ولا هي ديال البرد، ديال الكحبه. عارفين دابا في هذا الوقت هذا فصل الخريف يعني كيضربنا البرد، كتولي فينا الكحبه. الصراحه هاد الوصفه هذه درتها لحماتي وجات معاها وحيدت ليها الكحبه، وقلت علاش لا لي ما نشاركهاش معاكم. الصراحه المكونات ديالها بساط بزاف، وانما الفوائد ديالها كثارين بزاف. ندوزو دابا لهاد المكونات هادو. عندي هنايا سكينجبير. كما كتعرفوا الفوائد ديال سكينجبير راهم كثارين بزاف. اللي ما عنده سكينجبير يمكن له يعوض في بلاصتو عرق السوس مطحون، حتى هو تيكون كيتباع مطحون، نديرو في بلاصتو. انما اللي عنده السكينجبير يدير سكينجبير في سميتو في الحليب. وهنايا عندنا الكركم ولا الخرقوم البلدي. دائما كنقول لكم هذا راه كنطحنوا على يدينا باش كنعرفوه، يعني راه كركم حقيقي ويعني مزيان. صراحه كنطحنوا انا على يدي دائما. وهنايا عندي واحد الكاس ونص ديال الحليب. كما قلت لكم عندي كاس ونص ديال العنبه ديال الحليب. غنجيب هاد الكاسرونه على القياس ديال الحليب، الكاسرونه كنوضع فيها هاد الحليب هذا، كاس ونص ديال العنبه ديال الحليب، وغنديه نديرو فوق النار حتى تطلع ليه الفيضه، وغنرجع نتلاقى معاكم. صافي كيما شفتوا انا ديت فيضت الحليب حتى طلعت ليه فاض، يعني من فوق النار فاض كيما شفتوا. يبقى الكشكوشه ديالو طالعه بعد ما نزلت من فوق النار. غندير ليه هاد المعلقه هذه ديال سكينجبير، غنوضعها فيه هنايا وغنخلط بحال هكا بشويه. ملي يكون الحليب باقي سخون نوضعو فيه سكينجبير، ماشي تيبرد، نوضعو فيه ونخليوه يبقى. عفوا انا هذا الخرقوم البلدي سكينجبير هو باقا ما درتوش، كيتغلطوا لي ما بين هاد الجوج دائما كيتغلطوا لي الصراحه. كما قلت لكم غنبقى نحرك هاد الخرقوم هذا مزيان حتى يذوب، ما كيبقاو فيه لا كويرات لا والو، كيما شفتوا بهذا الشكل هذا. الصراحه البنات هاد الوصفه هذه ديال الكحبه ديال البرد راه الفوائد ديالها كثارين، وكنتمناو اللي فيه الكحبه يجربها. صافي ندير ثاني هاد المعلقه هذه ديال سكينجبير. انا دائما كنقلبهم، هذا كنقول لك وهذا كنقول لك صافي ندير هاد المعلقه ديال سكينجبير ونبقى حتى هي تنحرك بالشكل هذا. صافي البنات كيما شفتوا انا بقيت تنحرك حتى تخلطوا كاملين هاد العناصر هادو. صراحه هاد الوصفه هذه ديال الكحبه ديال البرد راه زوينه بزاف، خصوصا الناس الكبار داغي كتشد فيهم الكحبه ديال البرد، واخا كياخذوا السيرو ديال بحال هكا من الفرماسيان، كياخذوا الدواء ما كيدير لهم والو. الصراحه كنرجعوا لهداك الشيء الطبيعي هو اللي زوين. كنتمنى اي واحد شاف هاد الوصفه هذه ديال البرد يجربها، راه زوينه بزاف. كنتمنى نتوما كتفرجوا في هاد لا فيديو هذا وانتوما في احسن الاحوال. ولا عجبكم هاد لا فيديو هذا ما تنساونيش بلايك وما تنساوليش ابوني. وكنتمنى لكم ان شاء الله تجربوا هاد الوصفه هذه، راه زوينه بزاف الصراحه. انا راه جربتها عاد حطيتها كما قلت لكم، راه جربتها لحماتي جات الكحه ويعني ما قضات فيها حتى شي حاجه، لا سيرو لا كينه لا حتى شي حاجه. ودرت ليها هاد الوصفه هذه مع الحليب سكينجبير والخرقوم مع الحليب، والصراحه جات معاها حيدت منها الكحه الحمد لله. وكنتمنى نتوما تجربوها. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.